نجيبها ولا تجيب. دير لنا ال prix للبلاره نجيب، دير لنا تيكي البلاره 3 pièces، هذيك porte-manger 3 pièces. هاو دير لها ال prix دير. هاك عمي خير الدين، عمي خيروا، عمي خيروا. دخل على رف، دير لي prix. اسمع صبر، البلاره 3 pièces، الطابله قدام 6 حبه، طابله 3 حبات اللي قعدوا بركة. خلي لك نعطيوها لهم برك وغدوه يرحم ربي. بسم الله ما شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتنا عمي بوزيد ولكل الطاقم، لكم وحشة. مام ثاني ليك وحشة عمي يوسف، تحياتنا عمي يوسف. السلام عليكم، ربي يعاونك خاوتنا. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ابراهيم. خاوتنا العزاز، بارطاجيونا ال live شوية commentaire خاوتي، خليو ال live يطلع نعطيكم واش كاين جديد خاوتي. كي العبد العويد، صباح جديد، عشية جديد، كل ما يكون جديد خاوتي لازم نعلموكم خاوتنا. نقول لكم واش كاين، واش جا جديد، واش اللي خلاص وعاودنا وفرنا. كيما الكوكوطاي خلاص على الصباح، عاودنا جبنا فايجه وزاد خلاص. ها هو الشيء اللي قعد منها، قعدت منها 3 لتر و 5 لتر. normalement قايت الخميس والله كاينه فايجه واحدة اخرى باذن الله تعالى. هكذا خاوتي بارطاجيونا ال live، الله يبارك. بسم الله ما شاء الله، روعه. هايل تاع قهوة ب les sous-tasses، والسومه تاعو روعه خاوتي، السومه تاعو بسم الله ما شاء الله روعه. الكاس تاع السعودية خاوتي روعه وتوفر، جبنا لكم الالوان كامل الشابين كامل رانا عاودنا وفرناهم بسم الله ما شاء الله. الكرافه هذه جبناها قبيل طرحنا رايت خلاص، واش قاعد منها كرافه وست كيسان يا ربي. بقاو 3 حبات الاخرين، الله غالب والله ما عطاونا من ال quantité خاوتي. الكاس تاعو كبير شوية خاوتنا هذه، الكاس تاعها روعه الله يبارك. المهم كرافه وست كيسان، هاي كيف تجي كاس تاعها خاوتي. ها سومتها الله يبارك روعه، 215000، 215000. وهذاك العشاء تحرق بعيد الشر، بعيد الشر. المهم خاوتنا بارطاجيونا ال live، الله يعطيكم خير ان شاء الله. جبنا لكم service ثاني خاوتي الله يبارك بسم الله ما شاء الله. وال quantité راهي كاينه خاوتي، ال quantité الله يبارك راهي كاينه بسم الله ما شاء الله. ال quantité راهي كاينه بسم الله ما شاء الله، كاينه حوالي راه واحد 40 service ولا. سمتو الله يبارك خاوتي روعه، سمتو روعه. هذا خاوتي وكيما هذا تاع 360 راهو خوه، هذا يجي coffret وهذا يجي كما نقولوا séparé، تجي الغرفيه وحدها ويجي الفنجان وحده. ها راهو خوه ولد امو وبيو. المهم فاميلا فريدة خاوتي، فاميلا فريدة. ها دوك نعطيكم خاوتنا العزاز، هذو جبناه واحد الوقت هكذا بعناها 460000. ها الله يبارك روعه بسم الله ما شاء الله. هاو الغرفيه، هاي الغرفيه والفنجان تاعو ها هنا. المهم هذا راه يمشي غرفيه وفنجان، سمتو بسم الله ما شاء الله روعه خاوتي العزاز. بارطاجيونا ال live، دوك نعطيكم السعر. الكرافه اللي ما لحقش قبيل رانا عاودنا وفرنا منها بسم الله ما شاء الله، رانا نجيبو منها بقوة خاوتي، رانا نجيبو منها بكميات وتخلاص خاوتنا بسم الله ما شاء الله. رانا عاودنا وفرنا لكم quantité واحدة اخرى الله يبارك. غرفيه وفنجان في الشكل الدائري خاوتي، سمتو الله يبارك بسم الله ما شاء الله روعه. دوك نعطيكم السومه شوية باك يطلع عندنا ال live، راه في 87 على الاقل يطلع ل 100 برك، على الاقل يلحق ل 100 خاوتي. ودوك نريق لكم الامورات 95 96 97. يلا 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 partage les commentaires خاوتي. عاودنا وفرنا لكم كيسان تاع التاي خاوتنا هذو، جبنا لكم la quantité بسم الله ما شاء الله. هذا روعه خاوتي العزاز، 106 خاوتي العزاز، 12 ب 75000، 12 ب 75، 12 حبه ب 75000 الله يبارك بسم الله ما شاء الله خاوتي. 12 ب 50000، هذا 6 ب 25، 12 ب 50. la quantité راهي كاينه بسم الله ما شاء الله. نجيكم لهنا خاوتنا العزاز، تحياتنا لكم، الله يرزقك الحلال الطيب، امين يا رب العالمين. ربي يعطيك ويرضيك اختي العزيزة، والله غير ça fait plaisir كي نقرا واحد les commentaires هكذا، ربي يعطيكم ويرضيكم ان شاء الله. والله لا راكم تحفزوا فينا وتطلعوا لنا في ال moral، الله يعطيكم ما تتمناو ان شاء الله. والله هبلتنا، ربي يبارك. كل يوم جديد، كل يوم جديد، وغدوه كاين جديد، والصباح جديد، عشية جديد، وغدوه باذن الله تعالى، غدوه ولا الاربعاء ماشي عبالي وقت نطرحوا. المهم خاوتي عندي تريكو تاع رجال، بسم الله ما شاء الله، هو شوية كيما نقولوا تاع demi-saison، ماشي خشين بزاف، وشيني سومتو روعه. كان مولاي يبيع فيه بالشوالات ب 80 و 85 و 90 الف، يعني بال quantité. كي نقول لكم بالشوالات صدقوني خاوتي، كان يبيع فيه من 1000 الحبة وطلع الفوق. شريتو affaire، راني غادي ندير لكم سومه مش هو normal خلاص باذن الله تعالى. او غدوه ان شاء الله يفرق خاوتي، غدوه ولا غير غدوه عندي سلعه كبيرة تاع قش خاوتي، فيها تاع عيد، فيها تاع سروال جين تاع بنات، فيها سروال جين تاع الذراري. مانيش على بالي est-ce que نطرحوها ولا نخليوها للعيد. المهم كيما التريكو رانا رايحين نطرحوه بربي ان شاء الله، parce que فيه quantité بزاف شوية خاوتي، فيه ال quantité لازم نبدا نطرحوه. المهم السومه تاعو راح نديروا له سومه، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، روعه هكذا، الله يبارك. خاوتنا شوية commentaires نبداو لكم منها خاوتي. لا اله الله محمد رسول الله. ستة غرفيه كيما هكذا خاوتي في الاركوبال وستة فنجان ب 130 الف فقط. ستة غرفيه وستة فنجان ب 130 الف فقط. نجيكم لهنا خاوتي العزاز، ستة كيما نقولوا 24 pièce هكذا يمشي، ستة غرفيه وستة فنجان ب 330 الف، والصلاة والسلام على رسول الله. 330 خاوتي سعر، يعني كيما نقولوا اخاوتي راهو سعر تاع الجملة خاوتي، كيما راهم يبيعوا لنا فيه بالسومه الجملة رانا نبيعوا فيه affaire و bonne affaire 330 الف. هاو خو هذا بعد تاع 360 وهو ب 330 الف، juste يجي كي شغل يجي séparé على بعضها، هذا ما كان يجي الغرفيه وحدها في باطه وحدها والفنجان جا وحده، هذا ما كان هكذا خاوتي. 330 الف، اللي بغى ي profiter l'occasion، ال quantité راهي disponible خاوتي، تكفي الجميع باذن الله. الكرافه كي العادة والعوايد خاوتي العزاز 280 الف. ونجيوكم لهنا عاود فرغت لنا الفنجان تاع 75، فرغته صابر هذا 100,000، 100,000 هذا هكذا، ست فناجل ومعاه ست طباسه، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله خاوتي روعه. فنجان تاع قهوة ولا تاي، ديري واش بغيتي خالتي العزيزه. السومه تاعو قداه؟ 100,000 يا ربي، 100,000. هذه صابر 215، هذه دير لها 215، 330 باك صابر، ايه 330 واحدة واحده. هذاك 130 الف، 130. الكرافه 280. الكوكوطاي هذا واش كاين منا، هذا واش بقى منها الخير منا خاوتي، راهو كامل متوفر. العصاره اللي جبناها قبيل خاوتي، هاو الشيء اللي قاعد منها 10,000 فرنك. غدوه ان شاء الله على الصباح راه يزيد تعاود توفر quantité واحدة اخرى. 215 service هذا. الفنجان تاع 12 ب 75 الف راهو disponible خاوتي، رانا عاودنا فرغنا منه. هذا منا 6 ب 85، chope céramique حجم كبير خاوتي، 6 ب 85. واش نزيدكم؟ لا اله الله محمد رسول الله. نفوتوكم من هي منا ثاني خاوتي العزاز، الخير كامل متوفر كي العبد العوايد، كلش ب la quantité، الناس كل تدي والناس كل تستفاد. ايه الله يبارك شكون commenta؟ خويا سامي، تحياتنا خويا سامي. الترموس تاع 240 خاوتي، هاو الشيء اللي بقى منها. غدا ان شاء الله باذن الله تعالى رانا نعاودوا نوفروا منها بها بتاع الروبه خاوتي ان شاء الله باذن الله. طاجين تاع 10,000 خاوتي راهو كاين. واش نزيدوكم؟ لا اله الله محمد رسول الله. نروح من هي، هيا روح بدا ندخل من هذاك، روح وربي يعاونك الخويله. راحت لك بفايجه تاع كراطن، والله غير راحت لك فايجه تاع كراطن قبيل. جاد اسمع، قبل ما تجي قد جا السيد ده، جا عاقب ولا جا عاقب par hasard مسكين، مش كاتبه برك خاطر جاي من الحكم مكالمه، لازم ت pointer لهنا، تكون لهنا خاوتي. نجيوكم من لهنا، هذه خلاص قعدت غير نجيب، قعدت غير اللون الابيض برك، هذه اللون الابيض برك خاوتي. تاع 15 في الصغير، هذاك ال plat four الصغير تاع 15 mille خاوتي، انا زدنا فرغنا منه. نجيوكم من لهنا للبلاره خاوتي، هذه كيما نقولها porte-manger، هذه porte-manger خاوتي، والمغا تاعها سيليكون خاوتي العزاز. هذه الله يبارك المغا تاعها راه يسكر نيشان. انا خدمناها العام اللي فات، خدمنا منها كميات، كنا نبيعوا فيها ب 55,000 وجاتنا فيها شوية défaut في المغا خاوتي، كي ما يسكرش مليح. هذه خاوتي تاع السنة كيما نقولوها تاع السنه، سلعه جديده. المغا تاعها كيما راكم تشوفوا فيه خاوتي راه يسكر نيشان. 3 ب 50,000 خاوتنا، 3 ب 50,000 هكذا. هاو الحجم تاعها قد ما كاع، كش ما تفضل لك زغبه تاع ماكله تاع حميس، واحد حب كيما نقولوا يدي معاه كيما نقولوها ولا تكتوكه ولا عفسه يديرها لهنا خاوتي. مغط سيليكون، ال quantité راهي كاينه، السعر تاعها 3 ب 50,000. جبنا لكم طابله خاوتنا، وشني خلصت، جبنا لكم طابله الساعة كي العادة العوايد، جد العوام في الحانوت راهي كل يوم كاينه خاوتي. جبنا لكم طابله في الحجم الكبير، عالية بصح شوية خاوتي، هاي كيفاه دايره. وشني بقاو لنا غير ثلاث حبات برك، 185 الف خاوتنا، 180، 180 بعناها، 180 الف. الحجم تاعها هاي قد ما قاعدة وتجي عالية خاوتي، هاي تجي عالية شويه. السومه تاعها راهي غير 180. Pour le moment بقاو ثلاث حبات الاخرين. غدا ان شاء الله ولا غير غدوه راهو يزيد كيما نقولوا يبعث لنا مولاتولي. الخير منا خاوتي العزاز، كلش متوفر. غدا ان شاء الله على الصباح راهي كاينه سلعه جديدة خاوتنا. مرحبا بكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، دمتم في رعاية الله وحفظه.